هذا الفيديو إن شاء الله سنرى بعض الأوامر التي ستساعدنا في معرفة وورد 2016 جيدا. سنرى أونغلي فيشي، كل كوموند وماذا يمثل. كوموند انفورماسيون فيه لي زانفورماسيون ديال داك الفيشي، واش هنايا يمكن لنا أن نحمي ذلك الفيشي مثلا برقم سري. وهنا أيضا نرى لا تاي ديال الفيشي، وشحال فيها من باج، شحال فيها من مو، طون توتال ديديسيون ديالها يعني، والتيتر يعني يمكن لك تجي تاجوتي ان تيتر ديال داك الفيشي. هنا باليز يعني الا بغيتي ديرها فشي باليز. هنايا ان كومونتير، وكتلقى الكرياسيون لا دات دو كرياسيون لو طون كرياسيون ديالها. هنا في نوفو هذا يمكننا يعني كما قلت لكم سابقا وقلت لكم في الفيديو الاول، الا بغيتي تكري شي دوكيمون فيرج يعني نبداو بشي وثيقه جديده مثلا من هنايا. لا كوموند اوفرير هذه يمكن لنا ان نفتح بعض الوثائق او لي دوكيمون التي سبق وان عملنا فيها، اما عن طريق يعني لي فيشي غيسون التي سبق وان عملنا فيها، واما عن طريق الوان درايف، واما عن طريق الحاسوب ديالنا، واما يعني كتقاد ليها يعني واحد المكان مخصص لها، يا اما في اليو اس بي، يا اما في ديسك ديور اكسترن، يا اما كتقاد ليها شي مكان ديالها. لا كوموند اونغوجيستري كذلك كما شفنا الطريقه كيفاش غنفتحوها، غنشوفوا الطريقه كيفاش غادي اونغوجيستريوها. لونغوجيسترومون كتكون يا اما كتقاد ليها اونغوجيستري سو. لا كوموند اونغوجيستري سو نفس الشيء. امبريمي اللي كنشوفوا هذاك الفيشي ديالنا اللي صايبناه مثلا، هذا الفيشي هذا وكنقادو ليه المسائل ديالو يعني شحال من كوبي. هنا كتختار كم من نسخه غادي تامبريمي ليه. هنايا لامبريسيون، هنا امبريسيون كتختار هنا امبريسيون. بحال دابا مثلا كانت عندك جوج ديال لي زامبريسيون كتكون ديجا هنا اونغيستريتيهم قديتيهم هنايا. كتختار هنا هي مثلا وحده كتخرج ا3، الاخرى كتامبريمي ا4 وهي غادا. لي بارامتر ديال لامبريمونط هنايا اما فهاد لوبسيون هادي امبريمي تو لي باج، يعني كتختار لي باج اكتيف. مثلا انت مثلا واحد الكتاب عندك بغيتي تامبريمي فيه غير واحد دو باج عجبوك بغيتي تقراهم ولا تراجعهم، ميمكنش تامبريمي الكتاب كامل يعني، ضروري خصك تجي لهاد لوبسيون هادي كتختار مثلا امبريمي تو امبريمي لا باج اكتيف. وإلا بغيتي غير تامبريمي غير وحده ولا جوج كتجي هنا كدير مثلا واحد لا باج 1 وكدير هنايا فاصله وكدير باج 2 باش كتختار. وهذه امبريسيون ريكتو يعني كتامبريمي غير الواجهه او الواجهه وخلف الصفحه يعني ريكتو فيرسو. الا كنتي غتامبريمي ريكتو فيرسو كدير ريكتو فيرسو يعني امبريمي مانيوالمون اون ريكتو فيرسو يعني ورقه من الصفحتين معا. اسومبلي هذه كتختار اسومبلي يعني تختار 3 ديال لي باج. اورينتي هنايا واش بغيتيها بورتري ولا بيزاج كما كتشوفوا معايا هنايا. هاهي بورتري يعني الصفحه واقفه بحال هكا، يا اما بيزاج والصفحه على شكل. وهنايا لي باج واش بغيتي تامبريمها يعني في اكات ولا كتقاد لها لي بوردورون ديالها. وهادو لي مارج وهادو باغ فوي ولا دو باج باغ فوي يعني نقدر هادي مثلا نديرها في دو باج تخرج ليا في A5 يعني ورقه يعني دو باج باغ فوي يعني في ورقه وحده، جوج صفحات في ورقه وحده ولا 4 صفحات في ورقه وحده. هنايا على تتحكم عاوتاني في الكتابه عاوتاني يولي الحجم ديال الكتابه يبقى غادي وكيصغر. هنايا في بارطاجي ابارطاجي افيك بيرسون اللي ديجا كيكون عندك اونغيستري هنايا، واما كتبارطاجيها يعني عن طريق البريد الالكتروني. وهنا كتختار واش تمشي بي دي اف ولا تمشي اكس بي اس ولا اون طو كوتي الكوبي هناك في هذه ولا كتبريزونطيها اونلاين. وهذه كتدخل فيها عاوتاني واحد لي زوبسيون اخرين من بعد ان شاء الله نشوفهم. وهذه اما كتبيبليها عندك في البلوغ. يعني الطريقه اللي كنخدموا بها بزاف هي كوريير الكترونيك. هنايا كتورك على كوريير الكترونيك كيطلع لك هنايا يا اما الجيميل يا اما اغلبيه كتلعب الهوت مايل لقاش الاوفيس ديال الهوت مايل وكتبارطاجي. اكسبورتي وهذه اللي مهمه بزاف وكيقلموا عليها الناس بزاف كيخدموا بها، وهي طريقه التحويل من الوورد للبي دي اف. هنايا في الحاله هذه يعني كدير كري بي دي اف او لا كري دوكيمون بي دي اف وكتموديفي هنايا تترانسفيري من الوورد للبي دي اف.
الطريقه كيفاش غادي ان شاء الله فاش نوصلوا لشي فيشي غنوريكم الطريقه كيفاش. وهنا كتموديفي التيب، يعني من موديل كاين مثلا الوورد ديال 2003 من 97 حتى 2003 ماشي هو الوورد ديال 2016 ماشي هو الوورد ديال 2010. يعني كاين بزاف ديال الناس اللي كيكونوا خدامين كتجيهم واحد الفيشي مثلا 2003 كيبغي يخدمها في الوورد 2016 ما كتخدمش له مزيان، فهمتي. انا في هذه الحاله هذه في هذا الوورد 2016 الميزه اللي فيه حسنه وهي انك يمكن لك تموديفي داك الوورد ديرو يا اما طردو 2003 يا اما تصيفط الفيشي يا اما تصيفط الفيشي يعني شكل وورد 2003 يا اما 2010 يا اما 2016 على حسب الموديل. وهنايا فيرمي وكتفيرمي هنايا دوك لي زوبسيون اللي شفنا. هنا كتفيرمي هاد لاباج اللي حنا فيها. هنا كونط في كونط هنا كاين لي زانفورماسيون ديال هادي و لي زانفورماسيون ديال لو برودوي، يعني تقدر تلقاه هنايا باش تعرفوا واش من واش وورد 2016 ولا. وهنا البروبو كيعرفون هنايا يمكن لك تاجوتي هنايا الوان درايف ديالك هنا في لوفيس ستوكاج ديال لي دوكيومون. هنا اوبسيون كل ما يخص البارامتراج ديال الوورد غتلقاه في هذا الفيشي هذا. ومن هنا نكون قد انتهينا هذا الفيديو هذا. واللي عنده شي سؤال ولا عنده شي حاجه يطرحوا لنا اسفل الديسكريبسيون ديال الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله تعالى.